ال box هذا وصلني اليوم واللي شريت فيه منتج من علي اكسبريس، واللي وصلني غير في 11 يوم مع شركة التوصيل تاع الياماس. واللي صراحة l'équipe راهم دايرين تحسن كبير في المدة تاع الطرود، خاصة انه درت عليهم فيديو من قبل وقلنا باللي كانوا اسوأ شركة يقدر يوصلك معها ال colis. وباش نكون منصف l'équipe، حاليا الياماس راهي افضل شركة يقدر يبعثوا لك الطرد معها، خاصة كي تشوفي علي اكسبريس EXEY تفرح بزاف، عرف باللي الطرد تاعك ما راش راح يديباسي ال 20 يوم. نولو ال content تاع ال box تاعنا واللي كان فيه المايك تاع فايفاين، وبالتحديد ال K688. نديرو له unboxing خفيف puisque ما يجيش معاه بزاف، يجي معاه الكاتالوج اللي ننصحكم تشوفوه، تقراو tutoriel اللي فيه ولا au moins تشوفوا هذوك ال pictures هذوك باش تفهموا كيفاش يمشي. مع المايك تجينا الحديدة هذه ولا ال extension هذه باش تركب stand. ال mic تاعنا جاي USB XLR، وبما انه المايك فئة سعريه تقدر تقول متوسطه ولا رايحة للرخيص، بعثوا معاه الكابل تاع ال USB، لانه اغلب الناس ما تقدرش تستعمل XLR وتنفيستي في carte son غالية. بالنسبة للكابل فيه qualité شباب بزاف، يجينا USB من ال C لل C، ويجينا ثاني l'extension هذه باش تركبوا في ال PC تاعك USB A. بالنسبة للشكل تاع المايك تاعنا، انا عجبني l'équipe، قولوا لي نتوما رايكم فيه. شغل جاي يبان professionnel اكثر من انه مايك تاع gaming، وهاد العفسة عجبتني بزاف puisque ما فيش ال RGB هذاك اللي ما عنده حتى فايده. و l'équipe نمد لكم نصيحة على ال RGB، كاين منتجات غالية، مثلا مايك ب 100 دولار ولا مايك ب 50 دولار 60 دولار وفيه اضاءة تاع RGB. هنايا المايك هذا ما راهش راح يكون عيان l'équipe، وانما راك راح تزيد تخلص شوية دراهم على ال RGB هذاك. بصح كاين منتجات السعر تاعهم 20 15 دولار وفيهم RGB، والتسويق تاعهم برك يكون على ال RGB هذاك. هنا غير خطيك منهم، لانه راك راح تخلص دراهم بزاف زيادة غير على جال الضوء هذاك. حاليا نبداو نحكوا شوية على المايك. وبالنسبة لخامه التصنيع l'équipe، جاية بال métal solide، يعني حديد وجاي خشين l'équipe، يعني كي تشدو تلقاه باللي المايك ثقيل و même تحس même كي يطيح ما راهوش راح يتكسر. المايك يجينا معاه من الفوق pop filter باش ما يديرلكش ال noise تاع حرف ال P، وال qualité تاعو عجبتني l'équipe. اللي غطيناه هاد la capsule تاعو اللي يقولوا لها ال grille تاع المايك، اللي هي ال head تاع المايك. انا راني راح نستعمله بالكابل تاع Type C، واللي راكو تسمعوا الفيديو هذا كامل مسجل ولا ال voice over تاعو مسجل بالمايك هذايا بال Type C ماشي بال XLR. وكما قلت لكم من قبل، اللي راه باغي يستفاد من ال qualité supérieure تاع المايك هذا غير يشري له carte son اللي راهي راح تقعد لك المايكات واحد اخرين بالك غاليين بزاف على المايك هذا، ولا تقدر تكتفي بالمايك هذا وال qualité تاعو. في la fin l'équipe، المايك هذا كنت حاطه في قناة تيليجرام تاعنا ب 42 دولار، واللي عاد نحط فيها عروض تاع الي اكسبريس ونجربوهم معكم هنا في يوتيوب. في la fin l'équipe، راكم رايحين تلقاو رابط تاع قناة تيليجرام تاعنا في الوصف تاع الفيديو، والرابط تاع المنتج هذا اللي راهو حاليا ب 52 دولار ومازالو سعر بزاف شباب، تلقاوهم في la description ولا في ال description ولا في الوصف تاع الفيديو. هيا نتلاقاو في فيديو الجاي والسلام عليكم.